اه très bien. هي في حقيقة الأمر زميلتنا شاهيناز، enfin on a profité وجابت لنا métier شاهيناز، وميرسي، الله يعطيك الصحة. بلا مزية، هذا واجب on تاعي. est solidaires حنايا. Bien sûr، زين تدخل انا في ال primaire زميلتي. زميلتي جيبي لي métier خلاص. ردي لي انا المساحه. ما نجيبلكش 200، نجيب لك زميلتي اطلعي فوق المصطبه. عندك سياره خضراء. زرقاء. انساتي انسات. حنهضروا على la fabrication du tapis artisanal، وهنا حنهضروا على l'art féminin. Voilà، وكما قلنا شفنا الحاجه اللي اسمها الحاجه حميده اللي تخدم الزرابه، واللي الزربيه هذه عيطوا لها زربيه المذبوحيات كما قالت من منطقة من هذيك منطقة قبيلة مذبوحيات في بلدية ضايا بن دحوة في ولاية غرداية. نشوفوا كيف كيف الحاجة شا قالت لنا على الحرفة تاعها هذه ونعاودوا نقولوا. احنا من جدودنا، كاع جدودنا، احنا لبناتنا نجيو نخدموا ونبيعوا، نخدموا تاني نديروا المخازن لبناتنا، نخدموا لهم بيدينا، نديروا لهم المخزن العرايس لبناتنا. بناتنا تاني كي درك عشينا نعلموهم كاع، نعلموا بناتنا الزربيه كي يقروا، كي ينظروا ال congé نتاع الصيف نسدوا لهم كل وحده نديروا لها زربيه ينجوا. احنا هنا دايت بن ضحوه خدمتنا هذه هي، نخدموا التقاليد نتاعنا هذيك كاع انا خدمتهم. هذوك تشوفي فيهم، هذوك اللي راهم تم كل خدمتهم انا وبناتي نخدموهم ونبيعوا. كنا نبيعوا في قردايه، نخدموا الزرابه ونبيعوا في قردايه، في قردايه يدوها، يدوا التقاليد نتاعنا. احنا هنا ما عندناش البيع، ودركايا ماذا بينا كون صبنا احنا نديرو هنا، نعودوا نخدموا ونديروا اللي يجي يدي علينا منا. هنا في داية بن ضحوة عندنا خدمتنا زرابة. كانوا بكري ماتنا يخدموا البرانيس والقشاشيب ويخدموا زرابة، مازال ما يعرفوهمش، وحنا الصقار درك تعلمنا الزرابة، اشينا نخدموا ونعلموا بناتنا ونعلموا جيراننا تاني. تجيب الجيران تعلم عندك. هذه الكبابة كبوا فيها القيام كي نبقوا نسدوا ونكبوا فيها الطعمة، هاني نكبب في الطعمة، القيام اللي نسدوا به الزربية، الخيط نتوما تقولوا له الخيط، حنا نقولوا له القيام. وهذه الطعمه اللي كي نعودوا نبقوا نسدوا ننسجوا، هاني نكبب، ها نكبب الالوان كاع، نكببهم ونحطهم في بلاصه ونعود نخدم بقي نخرج. ها يقولوا لها فانه، هذه حنا نقولوا لها فانه تاع طعمه. هانا نكبوها ونخدموا، ها شوفي، ها ونخدموا الالوان نحطوهم ورانا نخدموا. احنا بكري قال لك صنعة اليدين خير من المال الجدين، يسمى كما عشاش تقري وما لقاتش وين تقري تنوض تخدم الزربية تعيش، كي تصور فيها 20,000 عندها فايدة. احنا نخدموا طلعنا ديارنا بالزرابة، هاد الدار وهاد القابة شري طلعتها بالزرابة، الزربية ما طلعتهاش ذبحية. Voilà، كما قالت الحاجة. يعطيك الصحة. Est-ce que الحاجة توافقوني حميدة. باللي les métiers artisanaux presque راحوا فيها كاع، ما كاش vraiment voie de C'est vrai، ماذا بك لو كان دير لنا une série de reportages على les métiers هادو. Oui نديرو. Artisanaux. Pourquoi pas نديرو justement. علاش par exemple كي نروحوا لتونس ولا المروك عندهم حفايس spécial ليهم تاعهم، عندهم لبسه، عندهم des tapis، عندهم على التراث. عادات وتقاليد. كيما حنايا الترى ما نقدروش نديرو un salon algérien نسموه algérien كيما le salon marocain، voilà، من les tapis هادوما ولا من الخدمات هادوما traditionnelles. إيه، فكرتني كان واحد الريبورتاج جاز il y a quelques mois، اسمح لي قطعتك محيدين ودبر، في JTS، JT Soir تاع دزاير TV، داروا نور شاهين، وين الا اللي يسكنوا في الجزائر العاصمه ولا في تيبازا يعرفوا باللي في الطريق هذوك في les ruines، كيما vers les ruines تاع تيبازا كان واحد كاين les petites boutiques هذوك. مخدومين في la Chine كاع هذوك. ما كاينش منها. 90% تاع l'artisanat اللي algérien اللي تباع في الجزائر جاي من حنا عم بالنا ديالنا. حنا شغل يدين. الفالسو. الفالسو. Justement, il y a un problème à les métiers justement هادو traditionnels, même s'il y a des formations. Le problème, c'est que même après la formation, il faut un encadrement, il faut. هي normalement ça s'hérite de père en fils ولا de génération. Exactement. Généralement c'est comme ça. Exactement. Les familles كامل c'est les pratiquement هما اللي يخدموا، donc هما اللي يعلموا، ما كاينش يعني هكذايا مركز وين يتعلموا ولا وين pour garder هاد لازم الحرفه. الدولة، لازم هذه. الدولة تشجع، parce que كاين des métiers اللي ما فيهمش دراهم، parce que ال problème c'est que الناس علاش t'abandonner les métiers هادي؟ باش تاكل خبزه، ماشي parce que تكره l'artisanat، صافي تروح لجهه واحده اخرى. فيها دراهم. Voilà، donc الدولة لازم تدعم l'artisanat باش الناس تقعد فيها. ماشي غير الدعم عبد الله، même par exemple نهضروا على l'ANSEJ، الدوله كي تدعم. تعطيك دراهم وتعطيك باش تشري matériel. من بعد il faut poursuivre, لازم تكمل مع le jeune, est-ce que راح يخدمها ترجعها. تقدر تشري G5 artisanal وتخدم بها شغل جراح بن عمر. Donc voilà, كانت هذه خدمه الحاجه حميده اللي كما شفتوا مازالها كبيره ومازالها تخدم وكما قالت لنا d'un petit métier كما هذا ولا حرفه كما هذه نقدروا نعيشوا بها ونقدروا نبنوا بها كما عطاتنا l'exemple الحاجه حميده. دوكا نشوفوا ال côté pratique للناس qui s'intéressent باش يشوفوا كيفاش الحاجه ضاويه à partir de rien. دير حميده لا. الحاجه حميده تقدر دير ضاويه البلاد ضاويه. ضايا بن ضحوه اللي تقدر دير un tapis و des coussins ودير بزاف عفايس شابين. هاد المنسج هنا القيام هذا نديروا واحد الحديده منا والحديده منا ومن بعد تعود وحده تروح لوحده ونخدموا نطلعوا هذا في الحديده ومن بعد نحوه منها نجيبوا هاد الجريده نديروه فيها ومن بعد كي نديروا فيها نديروا القصبه هذه وهذه واحده من تحت واحده من فوق وواحده ما تشد كيما هذا راه لداخل ومن بعد نربطوه هنا ها راني درت هذا السقمامه درتها هنا ومن بعد نكسلوه يشدوا زوجي يشدوه هنا وزوجي يشدوه من قدام ويبرموا يبرموا هذا ومن بعد نعلقوه كي نكملوه نمتنو ونخدموه زين ومن بعد هذه ندير قصبه هاك ديروا لها هاك نربطوها منا ونربطوها هنا ونجيبوا النيره هذه هذه النيره نخدموا بها نتبعوا هذه النيره كي نكملوا نكروا القصبه منا منها نحوها ونرجعوها هنا واحده راها نرجعوها هنا هنا نطلعوا ونهبطوا باش تجيك الزربيه قد قد يقولوا لها الحطه والرفده. Voilà, كيما شفنا les métiers traditionnels هادو, c'est des métiers qui reflètent une culture millénaire, c'est-à-dire رافدين كاع التراث تاعنا رافدين الثقافه تاعنا وكنشوفوا الزخرفه اللي تخدم بهم الحاجه حميده كاع الزخرفات هادوك عندهم معنى عندهم. Bien sûr. Voilà, en plus نحافظوا على التراث تاعنا اللي راهي. C'est comme ça qu'on construit l'identité d'une nation. Exactement. ماشي بال mathématiques. Enfin تفضل كمل. Exactement. و même في l'économie تاع البلاد كاين des pays اللي معايشين. Bien sûr. Les métiers traditionnels. لا معايشين بها donc voilà جاب لي ربي لازم نساو شويه البترول شويه عفايس ونخمو في هاد الصوالح. تدخل شويه تكون كاينه شويه القناعه تكون القناعه واحد يقنع باش يخدم. هذيك كبيره وعريضه normalement il y a de la place pour tout وعندنا les moyens الله يبارك. Voilà عبد الله. يعطيك الصحه محيد المدبر حاجه حميده خلويه انت. على بالكم بلي خلاص ال festival du film arabe تاع وهران.